مشترياتي من الأواني لرمضان 2025. اليوم راح نشارككم مشتريات أواني، يعني مع الأسعار. راح نشارك معكم أيضا الأسعار باش تدوا فكرة، يعني ولا تبغوا تشروا هكا كاش حاجة هكا ترفدوا فكرة. إن شاء الله يعني يعجبكم المشتريات. أنا راح نبارطاجي معكم هاد la vidéo. إذا عجبتكم هاد الفيديو تاع مشترياتي من الأواني لرمضان، يعني شجعوا الفيديو ب j'aime وتعليق، وحاولوا تكثروا les j'aime في هذا الفيديو ان شاء الله، باش نحاول نعاود نصور معكم part 2، يعني الجزء الثاني. الان راح نبدا بسم الله في هذا يعني الجزء الاول. سلام البنات، مرحبا بكم في قناة حوادث تي في 2. إذا أول مرة تشوفي قناتي مرحبا بك في القناة، اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس وشكرا. بسم الله، راح نبدو أولا مع هاد المشتريات هذه تاع les épices. أنا كنت déjà شريتها 420، جاية blanc بال doré، لكن زعما صراحة أنا شريتها mais قلت بالك راح نعاود نبدلها، لأنه اللون الأبيض خوفني، قلت بالك تقعد تتوسخ لي بسرعة يعني، وما على باليش. نتوما اعطوني راي تاعكم في صندوق التعليقات اذا نخليها ولا نبدلها. شوفوا لي هي جاية بزاف شابه cute، هذه تاع الزيت، mais انا يعني غير ما نعرف، يعني قلت بالك مين لونها ابيض تقدر تتوسخ لي بسرعة، ولا يعني لازم نبقى دايما نمسحها، لكن الشكل تاعها بزاف شباب وانيق يعني في المطبخ. هذه يعني هاد العلب الكبار تقدروا ديروا فيهم قهوة، ملح، يعني هكذا. وهادوك يعني تاع les épices الصغار تقدروا ديروا فيهم فلفل اسود، كمون، زعفران، كما تعرفوا يعني هاد التوابل. من بعد عندي هاد السنيوه دير 100,000 في ال doré. يعني في هاد المشتريات كاين بزاف، ركزت على ال doré لانه يعني على بالكم ال doré لون بزاف شباب و classe. شريتها 100,000. هذه يعني تقدروا ديروا فيها يعني كاطو ولا هكا كاش حاجة ولا بيسكوي ولا، بزاف يعني شابه ويعني ومتينه. واي حاجة يعني عجبتكم كتبوا لي في صندوق التعليقات باش نشوف يعني الذوق تاعكم. وهذه شريتها غير 15,000. يعني انا هذه بغيت ندير فيها بالك التمر ان شاء الله، يعني التمر تاع رمضان نديرها في هذه. جاية تاع بلاستيك دير غير 15,000، 15,000، بصح جاية cute، شابه. شوفوا تقدروا ديروا فيها يعني كاطو ولا ديروا فيها طاجين حلو يعني غير شوية، ولا يعني انا يعني جاتني يعني في بالي ندير فيها التمر. وهادو يعني هاد القنينه، تبغي ديري فيها يعني زيت زيتون ولا الزيت، ولا انا قلت بالك يعني ندير فيها يعني السلطة تاع الخل، ولا يعني سلطة، عفوا، يعني الصلصه تاع الخل، يعني نخلطها فيها، ولا ندير فيهم هكا زيت زيتون ولا كاش حاجة. هادو les deux يديروا 15,000، 15,000. جايين تاع بلاستيك، اكيد باينة بلي تاع بلاستيك، بصح يعني البلاستيك تاعهم جاي تحسوه متين. الان راح نوريكم هاد يعني راح نوريكم غير واحدة من يعني هاد ال service فيه غرفيه. شوفوا هذا كل واحدة تشروها وحدها، يعني تبغوا تشرو واحدة، تبغوا تشرو يعني تشروهم كاع مع بعض، كل واحدة وحدها دير 25,000، يعني الغرفيه 25,000، هذا الطبسي 25,000، 25,000، وهذاك الطبسي هذا تاني 25,000. الطبسي الكبير فيهم كاع يدير 30,000. يعني تبغوا نتوما تشروهم وحدكم وتنسقوهم، ولا يعني تقدري تشري غير غرفيه وطبسي يعني ديريهم، يعني ديري لهم يعني الحطه وتنسقيهم وحدك في la table تاعك تاع رمضان. تبغي تزيدي يعني تبغي تنقصي الطباسه كيما تبغي، هما يعني يبيعوهم بالحبه وانتيا يعني ديري لهم التنسيق بالوحدة، كل وحده 25,000، غير الكبير اللي يدير 30,000. واكيد فيهم الالوان و les modèles واحد اخرين، بصح زعما انا عجبوني هادو، اللون تاعهم جاي شباب، يعني لون يعني حسيته لون خفيف وبارد. وعندي هاد المغرف دير 50,000. شوفوا هاد المغرف يعني تاع حريرة ولا، شوفوا عجبوني les détails تاعها جاية متينة، شوفوا متينة وكبيرة، دير 50,000. واذا عجبكم الفيديو حبيباتي راح نعاود نفكركم، شجعوا الفيديو ب j'aime، حاولوا تكثروا les j'aime والتعليقات باش ندير معكم الجزء الثاني تاع مشترياتي، لانه كاين مشتريات اخرى. وعندي ثاني هاد السنيوه تاع القهوة ولا تاع الشاي ولا القعدة تاع السهرة، يدير 320 الف ثاني، فيه ال doré بزاف شباب ومتين، يعني ما شاء الله عجبني بزاف. الحجم تاعه متوسط، يعني هذه بعد التراويح ولا تقدري تحطي فيها هذيك اللي وريتها لكم تاع التمر، وتحطي فيها تاني هاد السكريه. هذه شريتها غير 20 mille تاع بلاستيك، بصح جاية يعني تاع كل يوم. وهذه تاع المغارف، شوفوا هذه تاع المغارف 15 mille، هذه اللي في ال doré، وهاد الغرفيه 20 mille. يعني تقدري هكا غير بحاجات خفاف، يعني ماشي شرط تشري حاجات غاليين، تقدري تشري غير حاجات خفاف. يعني انا بانت لي راح نديرهم في هذيك السنيوه، ندير هذيك تاع التمر، هذيك تاع المغارف، هذيك غرفيه جديدة تاع بلاستيك باش ثاني ما يفسدوها ليش الاطفال. يعني كيما على بالكم تاع الزجاج مرات كي ديريها لكل يوم يعني تتكسر. هذه حاملات البيض تقدري ديري فيها حتى 30 حبه. هذه يعني تقدروا تعتمدوها يعني كمنظم من المنظمات الثلاجة، يعني ديروا فيها البيض، ترتبوا فيها حتى 30 حبة بيض. وهذا ال service تاع القهوة، قهوة حليب، يدير هذيك تاع البيض نسيت يا ربي ولا غير نسيت هذيك تاع البيض شحال، بصح وقيله يعني 35، لا تاع البيض 18000، تاع البيض 18000. وهذا service تاع قهوة حليب يدير 300 mille. شوفوا وكاين كيفه بصح جاي صغير، يعني هاد الفنجان تاعه الصغير يدير يعني نفس الموديل يدير 250. انا قلت لهم نزيد 50 mille ونجيب واحد يعني قهوة حليب، واذا بغيت نشرب فيه قهوة ندير فيه قهوة، لانه الصغير 250 والكبير 300، نفس يعني الموديل بصح جاي هكا classe هكا يعني simple. وزدت شريت هادو تاع لاتاي يديروا 80 الف، هادو تاني للسهره، يعني سهره تاع رمضان. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. اكيد اهم شيء في رمضان هي يعني نصوموا بالصحة والهنا، نصلوا، نحاولوا نختموا القرآن، هذه حاجة أكيد. ومنها يعني مرات تبغي تبدلي هكا الديكور تفرحي به. شوفوا أنا هذا يعني عجبوني بزاف، يعني الديكور تاعهم حسيته يجي مع le thème تاع رمضان. هذيك يعني هادوك 80 الف يعني تاع الشاي، الكيسان تاع الشاي ثاني هادوك يعني كي نديرهم مع السنيوه، يعني مع تاع التمر وهذيك الغرفيه وكاع، عفوا هذيك تاع السكر وكاع، حسيتهم يجوا شابين. وهذه بغيت نوريها لكم، هذه تاع زمزم تقدروا ديروها هكا cadeau، يعني اذا كانت عندك هكا يعني والديك رايحين للعمرة ولا هكا واحد من la famille عزيز عليك تقدري تشريها وتهديها له، ولا هكا عجوزتك، ولا يعني انا شريتها يعني cadeau. شوفوا هذه دير 110,000، ديروا فيها زمزم، يجوا فيها هاد الكيسان الصغار تاع بلاستيك، بصح يعني البلاستيك تاعهم جاي متين، ماشي هذاك كيما اللي يعني اللي مولفين نشوفوا، البلاستيك تاعها جاي متين، كاتبين فيها زمزم، تعمروا فيها زمزم يعني تضغطوا هذيك القفله وراح يهود معكم، ويحطوها ديكور هكا، يعني واحدين يكونوا محتمرين ولا هكا الحج، ولا يحطوها في الصاله، ولا منها ديكور ومنها هكا اللي يبغي يشرب زمزم يشرب شوية. فيها 5 ولا 6 كيسان على ما اظن، دير 110,000. وهذا ابريق الشاي، هذا يعني ما صورتها لكمش بزاف لانه قعدت شوية نبان فيه. هذا كيدير 500 mille، ما قدرتش نوريكم، يعني نوريه لكم مليح، اسمحوا لي، بصح بزاف شباب يعني ما شاء الله، يدير 500,000. وهذه شريتها بالك نديرها يعني في الدوش وفي الحمام اكرمكم الله، دير 75,000. تقدر ديري فيها ماكياج ولا ديري فيها هكا les produits تاعك ولا يعني اي حاجة. هي تاع بلاستيك، على بها من شفتها تاع بلاستيك كنت نديرها في الدوش. وهذه ماشي تاعي، هذه للام تاعي، هذه تاع التوابل، هذه الكبيرة دير 500,000، يعني تاع الحبوب والبقاليات، تقدروا ديروا فيها يعني الحبوب والبقاليات تاعكم. دوك نوريكم يعني الكرتون تاعها كيفاش تجي. هذه ماشي تاعي، تاع الام تاعي، دير هذه 500,000 ثاني، يعني جاية شابه تعطي نظره شابه في الكوزينة. نسيت يعني ما صورت لكمش هذيك وحدها، هذه في ال doré تقدروا ديروا فيها خبز ولا بسكوي ولا اي حاجة، هذه هكا اللي تغطوا بها، بصح نظن تجي بزاف les biscuits و les gâteaux هكا، كي تخلوهم في الليل تغطوهم. ترتبوا فيهم les gâteaux تاعكم ولا les biscuits وتوجدوهم للقهوة تاع الصباح وتغطوهم، دير 75,000 تاع بلاستيك. وهنا كملت الفيديو، ان شاء الله يعجبوكم. bye bye.